أرحب بكم أصدقائي من جديد، ونتابع مع بعض. اليوم لدينا 5 فقرات مهمة ومفيدة للتخصص ببرنامج الإكسل، وهي 391 إنشاء مجلد تم وحذفه، 390 يحدد كل المجالات، 389 يحدد كل الخلايا الفارغة بالمجال، 388 يكتب في كل الخلايا الفارغة بالمجال، 387 نحدد كل المجال الغير فارغ. Welcome back, my friends. Today we have 5 important and useful paragraphs to specialize in Excel programming, which are: 391. Create a deleted folder. 390 defines the whole field. 389 selects all empty cells in the field. 388 writes in all the empty cells in the field. 387 determine all the non-empty fields. الفقرة الأولى برقم 391 إنشاء مجلد ثم حذفه. First paragraph number 391. Create a folder and then delete it. مجلد وحذف هذا المجلد. لنتأكد أن المجلد موجود أو لا، ثم نحذف هذا المجلد. هو MDR. طبعا لدينا أن يتغير الذي يأخذ خاصية إنشاء المجلد، ثم لدينا متغير آخر الذي يأخذ رقم مسار. نعطي المسار أننا نريده على ديسكتوب باسم MDR. الإف تتحسس إذا المجلد موجود. إذا كان موجود يتحقق الشرط، ولتحقق الشرط نقوم بحذف المجلد، وإذا لم يتحقق الشرط نقوم بإنشاء المجلد. الفقرة الثانية برقم 390 تحديد كل المجالات. Second paragraph number 390. Defining the entire field. تحديد الخلايا في ورقة الإكسل. هذه الخلايا نحن تعلمنا كيف والخلايا المتقاربة، أما نحن اليوم فسوف نحدد جميع الخلايا ولو كانت الكتابة ولو كانت الخلية غير متلاصقة مع المجال. نلاحظ أنها تم عند تنفيذ السطر تحديد جميع الخلايا. عندما نسجل هنا أو نسجل هنا أو نسجل هنا، نلاحظ هذا السطر البرمجي حدد جميع المجال. الفقرة الثالثة برقم 389 تحديد كل الخلايا الفارغة بالمجال. Third paragraph number 389. Specify all empty cells in the field. نريد أيضا تحديد المجال الفارغ، الخلايا الفارغة في هذا، لكن نحن نطلب تحديده بشكل مبرمج. لدينا هذا المجال، الخلايا الفارغة فيه هنا. لنفترض نريد أن نفرغ هذا السطر، يحدد لنا الخلايا الفارغة. نستطيع أن نلونها مباشرة، أو نستطيع أن
نكتب فيها مباشرة. فإذا الفقرة الرابعة برقم 388 يكتب في كل الخلايا الفارغة بالمجال. Fourth paragraph number 388. It is written in all the empty cells in the field. أننا اكتشفنا في المجال ما هي الخلايا الفارغة، لكن يمكن أن نكتب داخلها. فإذا هذا هو المجال، يوجد خلايا فارغة في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة وفي هذه المنطقة. إذا طلب من المجال B2 تحديد كل مجال الخلايا الفارغة أن يكتب فيها نجم. لنلاحظ التنفيذ، تم التنفيذ أنه تم وضع إشارة نجمة أو إشارة الضرب على الخلايا الفارغة. الفقرة الخامسة برقم 387 تحديد كل المجالات الغير فارغة. Fifth paragraph number 387 specifies all fields that are not empty. الخلايا في المجال، لكن هذا التحديد له وضع خاص، أنه احتمال يوجد لدينا خلايا مبعثرة مثل هذه الخلية وهذه الخلية. عندما نطلب التحديد في هذا السطر البرمجي نرى أن جميع المجالات تحددت. عندما نكتب هنا ونطلب التحديد نرى أنه لم يتحدد. لماذا؟ لأن هذا التحديد مربوط مع المجال ولو بجزء. لاحظ أن رقم 9 أيضا لم تتحدد. أشكر متابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم مع معلومات جديدة. إلى اللقاء. Thank you for following, my friends. We will meet next week with new information. Bye.